الحمد لله المتوحد بالعزمة والجلال والمتقدس بالحسن والجمال والذي هو خالق لجميع الشيء والأمر بيده مفاتح التهاب فتبارك الله رب العالمين أكبر. لا إله إلا الله الله أكبر. الله أكبر الله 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 من الله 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 على كافة الله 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 أكبر الا الله والله اكبر الله اكبر لله الحمد سبحان من سبت له السماوات السبع والأرضون السبع والعرش العظيم والكعبه المحسنه والنور الحكيم والزمزم والمرتزم ومقام ابراهيم تعالى الله ذو الجلال والإكرام تبارك الله الملك القدوس السلام ذو العزمة والقدرة والكبرياء جل وعلا ذو المجد والعزة والعلاء الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي ومماتي لله رب العالمين وقال الله تعالى إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد أوصيكم أيها الناس يا أيها المؤمنون اعلموا أن الله فرض عليكم الحج بشرك الاستمعات وأوجب العلي هتان لطفا وكرامة فاجعلها فراقا ومطيعة في يوم الحشر والندامة والربيع عن زيد بن أرقم رضي الله تعالى عنه قال أصحاب رسول الله صلى الله تعالى